مشاكل الفلاح المصري مشاكل عديده، ولكن زي ما حضراتكم شايفين الفلاح احنا كلنا بنسعى ان احنا نشوف ارض مصر الزراعيه علشان نقدر ننمو بلدنا. النهارده احنا معانا نزلنا عشان نشوف مشاكل الفلاح المصري ونشوف هو بيعاني من ايه عشان ننقلها لصناع القرار. السلام عليكم يا حاج. ورحمة الله وبركاته. اتعرف بيك؟ محمود محمدي. انا يا عم الحاج. اهلا بك. احنا النهارده شايفينك ما شاء الله في قلب الارض، وانت راجل نقول منتج، فلاح منتج. انت ايه مشاكلك علشان ننقلها لصناع القرار في مصر؟ مشاكلنا دلوقتي بقالنا دلوقتي 10 سنين ما شفناش الميه دي البحري، والجاز غالي والسماد يعني جميع مشكله الفلاح كلها ما فيش حاجه خالص. احنا يا حاج دلوقتي شايفين في ميه، الميه دي جايه منين؟ الميه دي جوفيه. جوفيه من تحت الارض بتشوط بمكن؟ من تحت الارض شفط بالمكنه. طب الارض ما هي ميه كويسه يا حاج انت كويسه بس خفيفه في الميه. يعني ايه خفيف في الميه؟ يعني زي السبيرتو بتنشف بالعجل. لا عشان برضه حضرتك المشاهد ينتهي معانا. يعني ايه ميه خفيفه على الزرع؟ يعني الميه اللي هي البحري بتبقى سمينه. زي ما يكون عندك انت بتاكل حته لحم سمينه بتتغذى. لكن لما يكون ما فيهاش حاجه فراخ ما بتنفعش. حضرتك المياه الجوفيه خاليه من عناصر اللي هي بتغذي الارض. ما فيهاش. بتبقى خفيفه شويه ما بتاثرش. انت حاج بدل ما تزرع بدل ما بتروي بالميه اللي هي الجوفيه زي ما انت حضرتك بتقول، طب ليه ما تاخدش من ميه الترعه؟ ما بنشوفهاش، ما بتجيش. احنا في الاطراف هنا من جميع سنوت هنا من بنها من الشبيني اطراف البلد. انت حضرتك بتتكلم على نهايات الترع، هي نهايات الترع في سنهود. هي فيها مشاكل، الميه بقى لها قد ايه ما كانتش في الترع عندك؟ من بنها والشبيني ما بتجيش ميه نهائي خالص. انت بقالك قد ايه الميه كده ما جاتش عندك في الترعه؟ 10 سنين ما دورتش على الترعه. 10 سنين مره بتروي منين؟ من البحر الميه الموعن الجوفيه. يعني بس انت قلت لي في الفرق بين ميه الترعه وميه المياه الجوفيه. الترعه سمينه تقيله شويه، الميه دي خفيفه بتنشف بالعجل. طب انت حضرتك كفلاح واقف في قلب ارضك، يمكن الكاميرا جايبه لنا وشايف والناس شايفين مدى المجهود اللي انت بتعمله. انت دلوقتي مشكلتك اللي موجوده انك ما عندكش ميه في الترعه. ما عنديش ميه. ايوه. والسماد ما بنلاقيش. وجميع مطالب الفلاح كلها ما بنلاقيهاش. تمام. من خدمة المسؤولين، انت دلوقتي من خلال الكاميرا تقول لهم ايه؟ اقول لهم عايزين ميه. عايزين ميه نسقي الارض. مأجرين الارض ب 6000 وما بنلاقيش ميه، ده بتخسرنا. ادي مشكلتنا كلها، عايزين الري. ولسه هنكمل حلقتنا مع الفلاح المصري ومشاكل الفلاح المصري في القرى المصريه. النهارده هنشوف برضو بعض من المشاكل، لسه بنتكلم عن الري ومشاكل الفلاح المصري. السلام عليكم. وعليكم السلام. اتعرف بيك يا فندم. جمال دسوقي من قريه سنهود. بس جمال اشرح لي برضو، انت لسه مسجلين عن الميه الجوفيه ومياه الترع اللي هي جافه، الترع اللي هي جافه حاليا. اشرح لي ايه مشاكلكم تاني كفلاحين هنا؟ الاول هي مأساة بمعنى الكلمه، لان اولا نهر النيل ده هبه الله لمصر. وعناصر المياه الجوفيه يعني ما هيش مفيده للارض الزراعيه زي ميه النيل. يعني ايه مش مفيده يا فندم؟ مش مفيده لان ميه النيل اصلا بتبقى جايه بطمي، جايه بحديد، جايه بمنجنيز، جايه بفوسفات، جايه سبحان الله من عند ربنا. احنا قلنا دي هبه من عند ربنا. فوضى 25 يناير خلت الناس بدات تردم الترع عشان تبيع الارض مباني. بمعنى ايه بقى؟ جت في اطراف البلد في نهايه الترع. وبعدين احنا عندنا مشكله كبيره، احنا اداريا تبع القليوبيه في الري بس. يعني احنا محافظه الشرقيه سنهود مركز منيا القمح محافظه الشرقيه، ولكن القطاع الوحيد اللي تبع القليوبيه هو قطاع الري. لان احنا طب اسمح لي حاجه، خلينا في موضوع ان احنا دلوقتي انا شايف ترعه يمكن ناشفه، مش هقول جافه، ناشفه خالص. يمكن استاذنا المخرج جايب لنا الصوره يمكن حضراتكم شايفينها على الشاشه. ادي طبعا الترعه جافه والناس دلوقتي بتروي بالمياه الجوفيه. هل المياه الجوفيه بالنسبه لك بديل عن الترعه؟ لا مش بديل، بس هم بيقول لك يعني خيارين احلاهما مر. ازاي؟ انا عندي قريه جنبنا اسمها امرونه بتصرف على الترعه اللي جايه عليا صرف صحي بتاعهم، تسبب في كتير قوي من الامراض زي الالتهاب الكبدي الوبائي. وبالمناسبه حسب احصائيات الدكاتره اكتر نسبه التهاب كبدي وبائي على مستوى الشرقيه في قريتنا احنا. ليه بقى؟ لان الصرف الصحي بتاع البلد ديت القريه المجاوره دي كله جاي علينا. في نفس الوقت الفلاح بيقول لك ايه بقى؟ يعني بدل ما اصيب بامراض
اضطر ان انا ادق ماسوره، بمعنى اصح يقول لك اعمل ماسوره على راس ارضي اطلع ميه معين. الميه المعين مش مفيده للارض زي ميه النيل اللي ربنا وهبها لمصر. ادي جزئيه. الجزئيه اللي اهم ان للاسف الشديد تركنا الابواب كتير في هذا الموضوع، والناس بدات من نفسها تردم الترعه عشان تبيع الارض مباني. بمعنى ايه بقى؟ الايراد الزراعي لو ب 25,000 او ب 20,000، لا الايراد المباني حاليا دلوقتي وصل 150,000 و200,000. فالمواطن يعني هل ذكاء، هل غباء، هل مكر؟ يقول لك اردم اطراف البلد، اطراف الترعه اللي هي قريبه من البلد. استاذ جمال اسمح لي دلوقتي عشان المسؤولين في مصر بتشوفك، انت كفلاح وعايش في ارض مصر هنا وعايش في القريه هنا، انت عايز توصل رساله تقول ايه المسؤولين في مصر؟ اقول ان المفروض كل ايراد ارض او كل قطعه ارض في جمهوريه مصر العربيه يوصلها ميه نهر النيل، خاصه ان ديت اولا دي حاجه من عند ربنا. ممكن يطهروا الترع، ممكن حضرتك القمامه والحاجات اللي المواطنين رميها دول يجي وزاره الري تيجي تتصرف فيها، توصل ميه النيل للفلاح. ما تخليش الفلاح يشتري جاز للمكنه، المكنه عايزه صيانه. ثانيا الميه الجوفيه والله ما هي مفيده بشهاده الجميع. من ضمن صوتنا لصوت اهالينا الفلاحين الموجودين في الريف المصري بنقول يا جماعه لابد ان كلنا نتكاتف علشان ننهض ببلدنا مصر.